البارح ما نعرفش كان شفت الجامعة حطت خارطة باش لعودة البطوله. اليوم لو كانت تعود البطولة نجم نعتبر الترجي بطل ولا فما امكانية لبقية الفرق؟ surtout l'écart كبير معناها. تربيت وتعلمت نحارب لاخر دقيقه. اذا وقت تقول لهم هاي مبروك وفي كل شيء ياخذوا الكاس، OK، وقتها نقول نوقف وقتها وقت ما نعاود نخدم باش نعاود نجم نربح الحاجة هذيك. mais توا مادام ال points تنجم تربح وتنجم عندك chance باش تربح، صحيح بعيدة l'Espérance mais عندك chance صغيرة باش تربح، تقعد تحارب للاخر. شنو اللي خلى l'Espérance بعيده؟ اقوى من الناس الكل؟ لا، مش اقوى من الناس الكل. يعني قلت لك ك effectif، وهذا راي نقول كل واحد يحكي على جمعيته، وانا نعرف اللي l'Étoile عندي effectif اقوى effectif تو في تونس، مع كل احتراماتي l'équipe ات الكل. mais عام السنة كيف ما قلت لك les conditions ما مشيوش معنا برشا. الجانب نتاع l'Étoile ما عاونوش كما يلزم زاده. لا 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 لا، انا قلت لك عندنا effectif كبير، سواء توانسة سواء اجانب، معناتها عاونونا وين سحقيناهم لقيناهم. دروين عدى ماتشات كبار، العريبي ال buteur بتاع ال Champions League، معناتها من غير ما نقعد نسمي برشا، معناتها كلهم ناجحين وكلهم وين استحقيناهم عطاو le plus. يعني قلت لك juste les conditions ما عاونوناش اللي نحن حابين نمشيو لبعيد، وكنا نجمو نمشيو لبعيد على خاطر كيف ما قلت لك عندنا effectif قوي برشا، mais malheureusement مش كل شيء يجي مع بعض.